السلام عليكم. كما جرت العاده، هذه شوديره ديال الحمام تيخدم بالغاز. من بعد كثرة الاستعمال تيوقع فيها ترسبات جيريه. كثرة الاستعمال المشكل هذا تيسبب قلة الضغط ديال الماء، ولا الماء ما تيبقاش يخرج بالكميه المطلوبه. هذا تيأثر على المردود ديال الماء سخون. ان شاء الله غادي نحاولوا نحلوا هذا المشكل باستعمال المقاطع. كما كتشوفوا 34 درجه، تنعيطوا له حنا في المغرب مقاطع اولا لاسيد. غادي نصبوه هنا، وهاد لاسيد هذا غادي خدمته هو انه تيحلل داك الترسبات الجيريه، تيحللها ما تبقاش في قلب هاد الجعب ديال النحاس هادو. كتزولهم. غادي نديرو محاوله وغادي نشوفو جميع ان شاء الله. غادي نستعملو ليكات من البلاستيك بحال هادو باش ما نقيسوش يدينا بداك الماء الحار اولا لاسيد. نحاولوا نجيبوا شي اناء بلاستيك نوضعوا فيه هاد الشوديره لاسيد. عاد نخويوه هنا، غادي نشوفوه تيخرج من هنايا. شويه بشويه. لاحظوا كيتفاعل. هذا دليل على ان كاين واحد التفاعل كيميائي لداخل. غنبقاو نضيفو شويه بشويه. ما حدنا تنضيفو هاد الماده هادي، داك التفاعل تيبقى يوقع بحال هكا كما كتشوف. شوف داك التفاعل وصل حتى لهنايا، غادي يبقى يلوح لنا داك الكالكال. شوف حتى اللون ديالو يبدل. شوفوا اللون ديالو كيولى بيض. هذوك داك الترسبات تيلوحهم. غادي نبقاو كنديروا هاد المحاوله حتى يخرج داكشي اللي في قلبو كامل. لاحظ معايا. شوف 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 يخرج. وهذا هو المهم. هذا هو المهم، هو انه يلوح لنا داك الكاركار اللي في قلب منه. كنتخلصوا منه بهذه الطريقه. شوفوا هذا هو المهم، هذا هو المطلوب. بهذه الطريقه هذه كنكونوا تخلصنا من داك الترسبات الكلسيه اللي في قلب هاد الشوديره هذه، وكنعاودوا نستأنفوا به العمل وكيولي كأنه مازال جديد بحال هاد جديد ان شاء الله. لاحظوا معايا. طريقة بسيطة وسهلة وغير مكلفة في نفس الوقت. ما تحتاج لا معلم لا متخصص، يمكنلك ديرها بيديك في الدار. هكا كتكون العملية انتهت ديالنا. يمكننا نعاودو استعمال ديال الشوفو ديالنا بطريقة مريحة ان شاء الله، وغادي يكون مفعول
واضح ان شاء الله. من بعد التجربه غادي تلاحظوا الفرق، غادي تلاحظوا بان الضغط ديال الماء ولا جهاد، والسخونيه طلعت، يعني بان الماء ولا تيسخن مزيان. علاش؟ لان داك الترسبات اللي كتبقى اللي كتكون في قلب هاد الجعب هادو كتقلل من القدره ديال الماء على انه يسخن. ولكن بعد هاد العمليه هادي كنزولوا داك الترسبات وتيرجع يخدم بالكفاءه ديالو الاولى اللي كان عليها المره الاولى. غادي تلاحظوا الفرق ان شاء الله من بعد التجربه. ولا تنسونا مصالح الدعاء ديالكم. تبارك الله عليكم.